السلام عليكم قمراتي، واش راكم؟ J'espère que vous allez bien، كاع راكم بخير وبصحه وبسعاده. N'oubliez pas ديروا j'aime تاعكم قبل ما نبداو هاد la vidéo parce que راح تعجبكم بزاف وراح تشوفوا فيها بزاف حوايج راح تستفادوا منهم. اليوم راح تكون la routine تاع العناية الشخصية والعناية بالنفس. هاد la routine للمتزوجات اللي راهم يحسوا روحهم مكتئبات. جبت لكم des produits شابين وتاني طريقه عناية بزاف هايلة و des produits يعني raisonnables ومتوفرين وماشي بزاف غاليين، وان شاء الله تستمتعوا بهاد la vidéo وتعجبكم بزاف. بالنسبة لكاع البنات اللي راهم يكومونتيو لي، merci beaucoup. ما تنساوش تبعوني sur انستغرام، هاوليك اسمو يظهر لكم الان في الشاشة باش تشوفوا كامل les stories. نبداو على بركة الله. Bien sûr البنات، شوفوا، انا حبيت نقول لكم بلي الفيديوهات هادوما ماشي des vidéos تاع كامل نهاري. اكيد يعني في نهاري راح ندير بزاف حاجات، لكن اليوم اخترت اني نوري لكم عنايتي بنفسي يوم الجمعه، كيفاش نحب نخلي نهار spécial باش نعتني بنفسي. الحاجة الاولى، كي نوض نغسل وجهي بغسول، هاد الغسول تاع ابو سعد. البنات قلتوا لي قمر مديلنا بديل تاع الغسول CeraVe ولا بديل يكون رخيص. انا من البدائل اللي استعملتهم استعملت هدايا تاع ابو سعد، صراحة عجبني بزاف، قلت pourquoi pas ما ننصحكمش به، راح يعجبكم vraiment، راح تستفادوا منه. ومن بعد نغسل سناني البنات، هدايا dentifrice تاع Aquafresh بزاف هايل، واكتشفت هدايا Lovina، هدايا le bain de bouche البنات، بزاف هايل ورخيص، يدير غير 35 الف واقيل، بزاف هايل ويخلي ريحه فمكم هايلة. هنا جيت نشارك معكم واحد ال gommage البنات بزاف هايل، مواد تاعو normalement عندكم كامل. هدايا اسمه candy scrub، Korean candy scrub، يعني هدايا ال scrub الكوري ولا المقشر الكوري المبيض للجسم. نستعملوا فيه السكر البنات، نستعملوا فيه gel douche، lait de corps اللي عندكم ولا une crème hydratante ريحتها شابه، وتزيدوا l'huile de Johnson وتخلطوهم مع بعضهم البعض. تقدروا تزيدوا اي زيوت طبيعيه، مثلا زيت الورد تاع الجسم، زيت الخزامه تاع الجسم. ومن بعد رايحة هذاك الخليط كامل نجمعوه بالمايزينا. المايزينا البنات هي مادة بزاف مبيضه، ممكن تجمعوه بالمايزينا ولا تجمعوه بهذاك الروز اللي يكون مرحي بودره ولا يعني لحظة كيما تحبوا، لكن انا نحب المايزينا باش تطول معايا. كيما راكم تشوفوا بنات، هنايا نشكل كريات كيما هكا ونغطسهم في شوية سكر ونحتفظ بهم في الثلاجه. بالك والبنات يشوفوهم ولادكم، الا شافوهم رايحين ياكلوهم. شوفوا لي هذا ال gommage البنات بزاف هايل، نستعملوه في كل استحمام، تاخذي منه غير شويه. هذايا pour le corps، هذا تقومي به كاع le corps تاعك، يبيض مع الاستعمال الدائم، يعني بزاف هايل. نستعملوه كل ما تاخذي la douche تاعك، vraiment يرطب البشرة وتاني يبيضها. مور ما نديرو ال gommage البنات، لازم نروحو l'étape تاع ازالة الشعر. Donc على حساب نتيا واش تستعملي، الا كنتي تستعملي شفرات الحلاقة والا كنتي تستعملي تاني la cire. Donc كل وحده وطريقه استعمالها. بالنسبة لشفرات الحلاقة البنات، حبيت نقول لكم بلي ما تفوتوش ثلاثة استعمالات، ومن المستحسن تشريو هادو ال roses spécial femme ويكونوا تاني فيهم ثلاثة شفرات. علاش؟ Parce que ينحيو يعني بطريقة بزاف مليحة وما يخلوش انه تخرج لكم حبوب تحت الجلد وتاني جلد الاوزه. علاش قلت لكم ديروا تقشير هذاك ال candy scrub الكامل الجسم تاعكم؟ باش الا كاين شعر تحت الجلد راح يخرج. Donc كي راح تنحي نتيا ب la cire ولا تنحي بهديه بشفره الحلاقة ما راحش دير لك الحبوب. Sinon كاين اقتراح ثاني اللي تاني سريع بزاف وننصحكم به، هما هادوما les petites bandelettes. هادوما les bandelettes البنات في كامل les marques راهم متواجدين. Bon صراحة انايا بالنسبة la cire chaude البنات، هذيك نستعملها des fois كي يكون عندي الوقت، لكن كي نكون مزروبه يعني ننصحكم بهادوما الزوج الوسائل بزاف هايلين وتاني رايحين يساعدوكم بزاف. Donc البنات ما تنساوش ازالة الشعر حاجة مهمة بزاف، surtout دوك الصيف مع السخانه et tout. Donc ننصحكم دائما تخليو le corps تاعكم ما فيهش الشعر الزائد. ومن بعد هنايا حنوري لكم هدايا البنات، هدايا gel douche. كاع قلتوا لي قمر اعطينا اسم gel douche مليح. شوفوا صراحة والله ما راهي دعاية ولا marque، même pas ما عندي حتى contact معاهم، mais bon حبيت نقول لكم عليهم برك، يعني هكا باش تحطوهم في بالكم. هذه la marque Valoria، صراحة شوفوا شفتها بزاف راهي دور في les cosmétiques، جربت بزاف حاجات تاعهم ومن بعد نعاود نولي نستقر لهدايا Gouzel. ريحته ريحه الورد. شوفوا البنات اللي تحب الريحة sucrée، اللي تحب ريحه la vanille، ريحه هكا بزاف بنينه وتطول معاك في le corps، ننصحك بهذا Gouzel. وبالنسبة للبنات اللي سقساوني على شامبو رخيص ومليح، هدايا Flux Care تاع la marque Laboratoire نجمه، راهو كاين partout. ديروا له capture البنات، كي تروحوا ال cosmétique اشروه وجربوه. Mais البنات اشريو على حساب شعركم، الى جاف اشري تاع شعر الجاف، والى شعرك يعني دهني اشري الدهني، راهم كاين بزاف les catégories. حبيت نقول لكم بلي هدايا نقدر نقول لكم بلي البديل الاول تاع la marque Garnier. بصراحة يعني l'effet تاعهم. قريب كيف كيف، يعني يرطب الشعر. كي تغسلي به شعرك وديري l'après تاعو تحسي بلي شعرك هابط رطب، ما تحسيش شعرك هكا يطلع في السما ويهيج، لا لا، pas du tout. Mais ننصحك ما تستعمليش ولا déjà jamais تستعملي شامبو وحده، لازم le shampoing تاعكم تستعملوا معاه l'après-shampoing. وحبذا كما يقولوا لو تستعملوا معاهم le masque تاعهم، راح تكون يعني النتيجة النهائية راح تكون parfaite. Donc ننصحكم البنات، شعركم هو تاج فوق راسكم، تهلاو فيه. وراني نمد لكم des produits شابين و des produits والله يعني جربوهم على ضمانتي وكتبوا لي في التعليقات. يعني اللي جربت حاجة ما عجبتهاش، ماذا بينا نستفادوا من بعضنا البعض. لكن انا يا هادو ما خرجوا عليا، حبيت نقول لكم بك طبيعة بشرتي باش يتبعوني يعرفوا les produits اللي نستعملهم تاع واش. حسيت روحي هضرت بزاف. شوفوا البنات، بشرتي بشره دهنية وشعري نقدروا نقولوا ماشي جاف، لكن نقدروا نقولوا انه متقصف شوية من الصبايغ et tout. نجو دوكا البنات للعنايه الشخصيه. هنايا عندي هاد les deux produits اللي ننصحكم بيهم الا كنتي عروسه، même الا كنتي ماشي عروسه، يعني الا كنتي طفله ننصحك تاني تستعمليهم. Mais وشنو حبيباتي، ما تستعملوهمش بشكل دائم، surtout le soin toilette. راهم جاوني des questions، قالوا لي قمر est-ce que نغسلو به كل يوم؟ لا لا يا حبيبتي، اغسلي به يا نهار بعد نهار يا مرة في 3 jours. يعني حتى gynécologue ولا طبيبه النساء راح تقول لك اغسلي به مرة في اليومين، ما تغسليش به يعني كل يوم. علاش؟ لانه راح يسبب لك في عدم التوازن تاع الحموضة وتاع ال pH، وبالتالي حيسبب لك يعني l'infection، يسبب لك الجفاف. Donc ننصحك حبيبتي انك تستعمليه مرة في 3 ايام كما قلت لك. وبالنسبة للايام العادية تغسلي يا بصابون الطرف يا تغسلي، ولازم تنشفي مليح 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 المناطق الحساسه. وهذه هي ال baby powder اللي تخدمي عليها. هذه هي البنات، شوفوا انا شريتها je pense 55 الف راهي دير ولا 50 الف، 45 الف، كل واحد صراحة كيفاش يبيعها. كاين بنات قالوا لي واش رايك في المخمليه تاعهم؟ صراحة لدوكا مازال ما سيتهاش، كي نسيها ان شاء الله رايحة نتكلم لكم عليها. بالنسبة لهذه baby powder باري، هذا c'est un spray، ترشوا هكا على الملابس الداخليه، على البيجاما تاعكم، تلبسوها، ريحته ولا اروع. نجو l'étape الاخرى وهي l'hydratation. هاد الايامات راني نجرب فيها ديال la crème chantilly تاع la marque L'Éclat. Donc هادي c'est une crème naturelle à 100%، فيها l'huile de coco، فيها تاني ال vitamine E، بزاف هايلة. يعني هذه trois en un، ترطبوا بها le corps، ترطبوا بها شعركم، وترطبوا بها تاني وجهكم. وتاني حاجة عجبتني فيها c'est que ما تخليكمش l'effet gras، يعني ما تحسيش بلي la peau تاعك مزيته، la peau تاعك رايحة تشربها directement. وانا من عشاق المواد الطبيعية ومن عشاق les produits اللي مصنوعين من حاجات طبيعية 100%. Donc حبيباتي هذه بزاف هايلة، اللي حبت تسيها يعني ننصحك بها. ومن بعد نروحوا لاخر étape اللي حبيت نوريها لكم، نديرها خطره في الاسبوع. مع دوكا راهي سخانه ورانا نحبوا نلبسوا البلايغ ونلبسوا les sandales، donc رايحة ندير pédicure. ال pédicure كيفاش؟ pédicure خفيف ظريف غير تاع الدار البنات، كيما كنتوا تشوفوا هكا بسرعه. راح تجيبي هكا baignoire صغير، تعمري فيه الماء، يكون يعني على قدر ما تستحمليه، ماشي بارد وماشي سخون بزاف. ومن بعد تحطي فيه رجليك لمدة 15 دقيقة ل 20 دقيقه. ومن بعد كي تخرجيهم رايحة تنشفيهم غير شوية وتبداي ديري ازالة جلد الميت تاع الحواف تاع رجليك في صباعتيك. تستعملي هاد الاله، ديري لها بهاد الطريقه، يعني يمين يسار، حتى وين تنحي كامل الجلد الميت. هاد l'étape مهمة بزاف. ومن بعد حبيباتي نروحوا نليميو bien sûr les ongles تاعنا ونقطعوهم، يعني الحاجة اللي لازم تكون. ومن بعد رايحة نستعمل هاد le masque تاع ال charbon. هدايا الصح البنات، هدايا للوجه، لكن رايحة نستعملوه normal حتى اليدين، للرجلين، كما تحبوا نتوما. وما ننساوش بلي كنت déjà درت لهم gommage، هذاك ال gommage candy درتو معاكم مقبل. كي نكمل كلش رايحة نغسلهم ورايحه نرطبهم مليح ونلبس des chaussettes كيما هكا باش نحافظ على الرطوبة كاع الليل. Voilà حبوباتي، j'espère que هاد la vidéo عجبتكم وعطتكم شوية طاقة ايجابية وحمستكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة وتخلوا لي like تاعكم وتضربوا طلة الانستغرام تاعي وتشوفوا، ادعموني في ستوريات ودعموني في المشاهدات، parce que راني نحط لكم دائما فيهم les reels. والى اللقاء.